السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alors, بالنسبة لهذا الدرس الذي يهم السنة الثانية إعدادي هو درس étude de quelques instruments optiques دراسة بعض الأجهزة البصرية réalisé par le professeur الريلي ميلود. Alors, بالنسبة لهذا الدرس اللي كيهمنا فيه deux instruments optiques. Alors, premier instrument c'est la loupe et deuxième instrument l'œil. Pour la définition de la loupe est un instrument optique constitué d'une lentille convergente à courte distance focale et utilisé pour voir les objets de petite taille. Cet objet est placé à une distance inférieure à sa distance focale pour obtenir une image virtuelle droite et plus grande que l'objet. Alors, اش كنعنيو بلا لوب اللي هي المكبرة اللي هي واحد الانسترومون. شنو هو الانسترومون اوبتيك كونستيتي باغ لونتي كونفيرجونت، يعني كيتركب من واحد العدسه اللي هي مجمعه اللي عندها واحد لا ديستونس فوكال صغيره، وكنستعملوها بوغ فواغ لي زوبجي دو بتيت طاي، اللي كنستعملوها بالنسبه للعناصر اللي هي دقيقه جدا، الاشياء اللي هي دقيقه جدا صغيره بزاف ممكن نشوفوها بها. alors cet objet est placé à une distance inférieure à sa distance focale. يعني باش نشوف هذا لوبجي هذا كنعرفوا لا ديستونس فوكال اللي هي اف مينيسكول اللي هي لا ديستونس ما بين لو سونتر اوبتيك وما بين الفويي سوا دوبجي او بيان الفويي برينسيبال ديماج. كنحطوا هذاك لوبجي يكون ما بين هذاك الفويي دوبجي الفويي بيان سور دوبجي او سونتر اوبتيك. سي بون. وشنو كتعطينا بوغ اوبسونير اون ايماج فيرتويال، يعني كنشوفوا واحد ليماج اللي هي فيرتويال ني با اون ايماج ريال، يعني هذه وهميه. droite يعني كتكون واقفه، اي بلو غروند كو لوبجي يعني كتكون كبر من لوبجي. الوغ كوم فويي اسي واحد ليماج ديال لا لوب، وهنايا واحد لا لوب وكتبين لينا هنايا واحد لي زيكريتور اللي هما بلو غروند. الوغ d'abord on va voir les constructions géométriques. D'abord نشوف واحد لا construction géométrique d'un objet de taille 1 cm placé à une distance de 2 cm du centre optique de la lentille. إذا ناخذ واحد لوبجي الطول ديالو 1 سنتيمتر بعيد بعيد من السونتر اوبتيك بواحد 2 ديال السنتيمتر، ça veut dire O est égal 2 cm. La distance focale de la lentille F est égale 3 cm، يعني لا ديستونس فوكال هي 3 سنتيمتر، وحنا غنحطو هاد لوبجي في واحد 2 سنتيمتر. Bien sûr pour tracer هاد الكونستركسيون on va utiliser le papier millimétrique. Alors comme vous voyez ici عندنا بالنسبه لا ديستونس فوكال هي هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا كنسموها لا ديستونس فوكال، بيان سور حتى هي من او حتى الاف بريم هذه ديستونس فوكال. بالنسبه للوبجي اللي هي لا ديستونس او ا حطيناها اللي هي فيها 2 سنتيمتر. الا شفتوا هنايا واحد ليشيل واحد السلم في 1 سنتيمتر، ها هو فين هو. اذا هنايا الطول ديالو 1 سنتيمتر لان كل مربع فيه 1 سنتيمتر، وحطينا في واحد لا ديستونس ما بين او والA كاينه 2 سنتيمتر، ولا ديستونس فوكال هي فيها 3 سنتيمتر. الوغ بيان سور بوغ تراسي هاد ليماج ديال هاد لو كور هذا ديال هاد لوبجي، الوغ اي سو في دو تراسي دو غايون. اذا الاول اللي هو واحد لو غايون باسون بار لو سونتر هو هي ما كيديفياش. دوزيام لو غايون انسيدون ان باراليل مع لاكس اوبتيك بيان سور باسون بار اف بريم. اذا بيان سور حنا غادي نشوفوا بالنسبه ليماج نورمالمون كنتسناو ان تكون عندنا واحد ليماج اللي هي غيال، اذا باش تكون لينا في الجهه ديال ليماج، اذا ما تكوناش لينا، وبالتالي مادام ان ما تكوناش لينا اذا غادي نمشيو نديروا واحد البرولونجمون، يعني واحد التمديد ديال هاد لي غايون غيعطونا الفوق. ها هما فين هو، وهذه هي اخر كا كانت عندنا ملي كنا كنرسموا في لي كونستركسيون ديال لي زيماج دو ديفيرون بوزيسيون ou bien différentes positions. Alors دونك هنايا هو عطانا هنا واحد البوان اللي هي سميناها بي بريم، نديرو هذه هي البوان هي ليماج ديال بي. بيان سور هنايا ا عطاتنا ا بريم، درنا هنايا البروجيكسيون ديالها هي ا بريم، اذا عطاتنا واحد ليماج اللي هي ا بريم بي بريم. هاد ليماج هي بلو غروند بارابور ا بي. اذا هنايا باش نشوفوا هاد لوبجي نشوفوا هاد لوبجي هذا. الوغ بالنسبه لليماج اي فيرتويال، يعني واحد ليماج اللي هي فيرتويال ما تكوناش لينا في الجهه ديال ليماج اللي هما غيال، اذا تكونت لينا هي في الجهه ديال لوبجي.
droite, n'est pas une image renversée, plus grande que l'objet, كبر من l'objet. Et on peut voir cette image directement à travers la lentille convergente. Et باش نشوف هاد l'image هذه ديال هاد l'objet. Donc là خاص تكون عندي la position ديال l'œil تكون عندي في هاد الجهة هذه باش نشوف هاد l'objet. Voilà, c'est ça la construction géométrique ديال واحد l'objet à partir ou bien à l'aide d'une lentille convergente اللي هي عطيناها واحد la loupe. Alors d'abord on va voir l'œil. La description de l'œil est un organe de la vision de l'être humain. Il lui permet de capter la lumière pour ensuite l'analyser et interagir avec son environnement. Donc, d'or ديال l'œil معروفة هو شنو هي كنستعملو في la vision de l'être humain. وكتسمح لنا pour capter la lumière. C'est-à-dire باش كتستقبل لنا la lumière هو parmi les récepteurs اللي qu'on a vu déjà pour analyser les objets. Donc ملي كيكون عندنا ديك les objets كدير لنا دونك نورمالمون كتكون عندها ليماج وبيان سور كاين بزاف ديال لي بروسيدور غنشوفوهم شنو كيوقع لينا. Alors voilà l'œil. Il y a plusieurs des éléments اللي كاينين في l'œil. Donc كاين الكريستانا, l'iris, meurtre aqueuse, le pupille, la corneille, او rétine, etc. Donc حنايا اللي كيهمنا في هاد l'œil هذه هو الكريستالin et la rétine. Qu'est-ce que ça veut dire le cristallin? C'est un milieu transparent, souple, joue le rôle d'une lentille convergente, il change sa forme selon la vision des objets. Donc هذا هو الكريستالin اللي هو كيلعب لنا الدور ديال واحد لا لونتي كونفيرجونت عدسة مجمعة. bon. Alors بالنسبة لا rétine ou كنسموها بالشبكية, la rétine est sensible à la lumière, يعني حساسة بالنسبة لا lumière. Il joue le rôle de l'écran, et donc تلعب لنا الدور ديال واحد l'écran اللي كتكون عليها l'image. Puis il transmet l'information via le nerf optique au cerveau, celui qui interprète cette image. Donc هذه هي اللي كتكون عليها بالنسبة للريتين, كتكون على l'image نورمالمون هنايا اللي هي كتلعب لنا الدور ديال واحد l'écran l'optique. Et bien sûr هذوك les informations اللي كيجيوها كتصيفطهم في واحد لو نيرف, يعني واحد العصب بصري, نيرف اوبتيك, كتصيفطهم لو سيرفو وهو بيان سور اللي كيدير لاناليز ديال هذيك ليماج ويعرف ديال مان وشكون هو اكسيتيرا. دونك هادشي كيكون نورمالمون في اس بي تي. اللي كيهمنا حنايا هو كنعرفوا الكريستالين شنو الدور ديالو, قلنا واحد سو فورم بيان جو لو رول واحد لونتي كونفيرجونت, ولا ريتين سو فورم ou bien joue le rôle de l'écran. Alors d'abord, on va voir quelques défauts de l'œil. Alors, lorsque l'œil ne représente aucun défaut visuel, normalement les images des objets proches de lointain se forment sur la rétine. يعني ملي ما كيكون عندنا حتى شي عيب في l'œil, في العين ديالنا, bien sûr بالنسبة لي images كيتكونوا لينا على la rétine. Alors, un œil souffrant d'anomalies optiques présente des troubles de la vision, la myopie et l'hypermétropie sont deux défauts fréquents de l'œil. Alors عندنا واحد جوج ديال لي ديفو اللي غادي نشوفوهم من بعد شكون هما, هو la myopie et l'hypermétropie. دونك هاد جوج ديال لي ديفو اللي نورمالمون كيكونوا بزاف فريكون كيكونوا في العين, وهما اللي غادي نشوفوهم ونشوفوا qu'est-ce que ça veut dire la myopie et l'hypermétropie. Alors la myopie. L'œil myope est un œil trop long et trop convergent. L'image d'un objet observé se forme avant de la rétine. يعني ملي كيكون عندنا هاد لو ديفو هذا, نورمالمون ليماج خاصنا نتسناوها انها تكون لينا في لا ريتين. باغ كونطخ كنلقاوها تكونات لينا افون لا ريتين. دونك هذا واحد لو ديفو اللي كيكون عندنا في l'œil اللي كنسموه لا ميوبي. الوغ pour corriger la myopie, on place une lentille divergente devant l'œil. Grâce à elle, l'image se forme sur la rétine. L'image sera donc nette. Alors normalement, on a l'image qui est bien flou. Alors pour corriger le défaut, on va utiliser la lentille divergente. Normalement, باش تكون عندنا l'image تكون عندنا في la rétine. Donc هذا هو الدور ديال la lentille divergente. Donc هذا
كيفاش غادي نديرو واحد التصحيح ديال واحد الديفو، واحد العيب ديال العين. اذا غنستعمل في هذا لوكا ملي يكون عندي لا ميوبي غادي نستعمل فيها لا لونتيل ديفيرجونت. علاش؟ باش تكون عندي ليماج في هاد في لا ريتين. دونك لا ريتين هي هذه الشبكيه اللي كاين هنا. الوغ دوزيام ديفو لي بيرميتروبي. امتى كيكون عندنا لي بيرميتروبي هو كيكون عندنا واحد لوي بيرميتروب ايت ان لوي ترو كور، دونك كتكون قصيره بزاف العين، اي با اسي كونفيرجون، يعني ما كتكونش ليماج ما كيتكونش عندنا في لا ريتين ليماج دان اوبجي اوبسيرفي سو فورم ابخي لا ريتين. الوغ ليماج هي كتكون عندنا هنا نورمالمون كنتسناو تكون هنا، ولكن ما كتكونش عندنا في لا ريتين، كتكون من بعد ابخي لا ريتين، اي فين تكونت عندنا ليماج هنايا. الوغ بور كوريجي لي بيرميتروبي اون بلاس اون لونتيل convergente, il y a une lentille convergente devant l'œil. Grâce à elle, l'image se forme sur la rétine. L'image sera donc nette. Donc, باش يكون عندنا واحد l'image اللي هي نيت، اش غادي نديرو؟ غادي ناخدو نصحو هاد العيب هذا، وغناخد واحد لا لونتي اللي هي بيان سور لا لونتي ملي كنهضروا لونتي كنهضروا على لي لونيت. دونك ناخد واحد لونتي اللي هي كونفيرجونت باش تكون عندي ليماج فين في لا ريتين. ديك الساعه كنقول فوالا جي كوريجي واحد لو ديفو ديال لوي اللي هو من النوع ديال الديفو اللي هو لي بيرميتروبي. فوالا نورمالمون عندنا هادوما لي بارتي اللي هما امبورطون باش نشوفوهم، اللي هو لي ديفو ديال لوي. نورمالمون شفنا المره الاولى ديفينيسيون ديال لا لوب، كيفاش غادي ندير واحد الكونستركسيون ديال ليماج à partir d'un objet. من بعد شفنا l'œil لا ديفينيسيون ديالها. دونك نورمالمون كتعرفوا لا ديفينيسيون ديالها اللي كاينه تقرات في الاس بي تي في علوم الحياه والارض. اللي كيهمنا حنايا كيهمونا هما لي ديفو et comment vous pouvez corriger les défauts de l'œil. C'est bon. Et voilà, et merci pour votre attention. ان شاء الله تعالى نحاولوا ما امكن اننا باقيين الدرس الاخر اللي ماجي اللي هو في الكتريسيتي الكورون التيرناتيف سينوسويدال، ومن بعد غيبقى لنا اخر درس اللي غادي نشوفوه حتى هو ان شاء الله تعالى. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله تعالى، والله يوفقكم والله يعاونكم.